ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم باش نطيبوا شاباتي. شوفوا طريقة سهلة وسريعة. أول حاجة نجيبوا الصحفة متاعنا نصبوا فيها واحدة خميرة خبز بالطبيعة، ثم نستحقوا مغرفة صغيرة سكر، ومغرفة صغيرة ملح. نخلطوا الميلانج هذايا مع بعضه ونضيفوا عليه مي سخون باش يتفاعل الخليط كله مع بعض، المكونات تتفاعل مع بعضها. ونغطوه مليح مليح ونخلوها ربيع ساعة درجين حتى تتفاعل الخميرة مع المي. ماهوش سخون يحرق باش ما تتحرقناش الخميرة، وكاكا ما عادش تعطي المفعول متاعها. بعد ما تعدت 15 دقيقة شوفوا لهني كيفاش تفاعلت الخميرة بحكم المي سخون. بعد تالي باش نبدأ نضيف الفرينة بشوية بشوية ونعجن 500 جرام فرينة. لنكمل 500 جرام فرينة متاعي ونتحصل على عجينة متماسكة. نعجنها مليح مليح، ثم نضيفوا نص كاس زيت ونبدأ ندخل في الزيت في العجينة. لمدة 5 دقائق، ثم لهني نبدو نحلو بالطريف بالطريف، نحلوها بالقلقال. شوفوا ما شاء الله البات كيفاش ماشية معايا وطرية. صدقوني يا البنات راهي بالرسمي بات ما شاء الله خفيف. بالنسبة للحشو والفارس نعملو كيما نحبو. لهني كل واحد والقوم تاعه. حضرت سلامي دي رونديل سلامي، هريسة، تون، فروماج، جبن رابي. يعني كل حد الحقيقة وشنو يحط رشة معدنوس، شوية بصل، مايونيز يبننها برشا المايونيز. ما شاء الله الرطيل طيح لي 9 كعبات.
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나 봐, 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 حليت لكم لهنيك عيبة باش تشوفوا كيفاش ان شاء الله تكون الطريقة عجبتكم وتجربوها وتتفاعلوا معايا، وما تنسوش باش تعملوا لي لايك وكومنتير اي ابونيو. بسلام.